السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندي لكم واحد الحل باش دغيا تحفظوا irregular verbs وتفكروهم، يعني بطريقة سهلة مهلة. كما كتشوفوا انا قسمت لكم irregular verbs لثلاثة ديال لي جروب. كاين جروب 1 جروب 2 وجروب 3. صافي دونك هاد الطريقة ديال تجزيء irregular verbs، لأن الأغلبية ديال التلاميذ كيلقاو مشكل. كما كنعرفوا أن irregular verbs ما عندهمش قاعدة وما كياخدوش ايدي بحال regular verbs، يعني خصنا لا ليست دائما تكون قدامنا باش نعرفوهم. يلا نبداو على بركة الله. نشوفوا جروب 1. دونك جروب 1 انا جمعت لكم هنا الافعال اللي ما كتبدلش. مثلا عندي put دونك هنا حاولت ندير لكم الانفينيتيف الباست والباست participle، دونك يبقى في نفس الشكل. الفعل الثاني هو cat، كيبقى cat. الفعل الثالث هو shut. فعل آخر هو hit. فعل let simple past let past participle let. hurt and hurt. آخر فعل cost and costs. دونك هنا في هذه المجموعة الأفعال كلهم ما كيتبدلوش، كيبقاو على نفس الشكل وسهل باش تحفظوهم. دابا الجروب الثاني جروب 2 كما كتشوفوا فيه ثلاثة ديال الأنواع ديال الأفعال اللي فيهم d with ght and with t. يلا نشوفوا كل مجموعة على حدة. المجموعة الأولى with d like say كترجع said stand stood pay paid read read. دونك لاحظتوا فعل read كيبقى نفس الكتابة ولكن النطق مختلف. we say read but in the past we say read. hold held hear heard make made have had tell told sell sold. صافي دونك هذه هي المجموعة الأولى. دابا ندوزو للمجموعة الثانية with GHT. The first verb is teach. It becomes taught. يعني الفعل كيتبدل كومبليتمون. buy put think thought catch caught. صافي دونك حاولت نركز لكم على الافعال اكثر تداولا واللي كتحطوا تقريبا في الامتحان الوطني. دابا ندوزو للمجموعه الثالثه هي with t like sleep becomes slept dream dreamt keep kept spell spelt sit sat get got lose lost build built spend spent send sent and land lent. group 3 سو فيه ثلاثة ديال المجموعات with en with e and wn I a and u. دونك نشوفوا التفاصيل ديال كل مجموعة على حدة. المجموعة الأولى with en عندنا verb fall present simple past fell
past participle fallen. Break, broke, broken. Write, wrote, written. Forget, forgot, forgotten. Bite, bit, bitten. Hide, hid, hidden. Ride, rode, ridden. Give, gave, given. Take, took, taken. Be, was or were, been. See, saw, seen. Eat, ate, eaten. دونك هذه هي المجموعة with en، يعني الباست participle ديالها كياخد en. دابا نشوفوا المجموعة الثانية اللي فيها الباست فيه e والباست participle فيه wn. The verb blow, simple past blew, past participle blown. Grow, grew, grown. Know, knew, known. Throw, threw, thrown. Draw, drew, drawn. Show, showed, shown. يعني كما كتلاحظوا verb to show الباست ديالو بحال regular كياخد ed، ولكن الباست participle كيرجع shown. دابا ندوزو للمجموعة الأخيرة اللي فيها I. في البريزنت في simple past كيرجع A، وفي الباست participle كيرجع you. مثلا verb begin in the present. In the past we say began with A, but in the simple past we say began with you. نفس النطق، كتابة مختلفة. swim, swam, swam. ring, rang, rang. drink, drank, drank. sing, sang, sang. دونك هذه المجموعة الأخيرة ديالنا. دونك هذه هي الطريقة اللي جيتكم بها، نتمنى تكون عجباتكم وتسهل عليكم المأمورية ديال الحفظ وتذكر irregular verbs. يلا خليتكم على خير. باي باي.